في عالم يبدو هادئا من بعيد، حيث تمتد حقول الفراولة بلونها الأحمر الزاهي، تجري حياة خفية بطيئة لكنها مليئة بالأسرار. تحت أوراق الفراولة الرطبة وفي ظلال التربة الغنية يعيش كائن صغير لا يلفت الانتباه، لكنه يلعب دورا مهما في هذا النظام البيئي. إنه الحلزون. بجسده اللين ودرعه الحلزوني الصلب يتحرك ببطء شديد، وكأنه لا يهتم بعجلة العالم من حوله، لكنه في الحقيقة يعيش وفق إيقاع خاص دقيق ومتوازن. يخرج الحلزون غالبا في الليل حين تنخفض درجات الحرارة وترتفع نسبة الرطوبة، فهو كائن حساس جدا للجفاف ويحتاج إلى بيئة رطبة ليحافظ على حياته. يتحرك باستخدام طبقة لزجة يفرزها من جسده تساعده على الانزلاق فوق الأسطح، سواء كانت أوراق الفراولة الناعمة أو التربة الخشنة. قد يبدو بطيئا، لكن هذه السرعة هي سر بقائه. في حقل الفراولة يمثل الحلزون ضيفا غير مرحب به أحيانا، فهو يتغذى على أوراق النبات وقد يصل أحيانا إلى الثمار نفسها. يترك وراءه آثاراً واضحة، ثقوباً صغيرة في الأوراق وأثراً لامعاً من المخاط، كأنه توقيع خاص به. لكن هل الحلزون مجرد آفة زراعية؟ في الحقيقة الأمر أكثر تعقيداً من ذلك، فالحلزون أيضاً يساهم في تفكيك المواد العضوية، يتغذى على النباتات المتحللة، مما يساعد في إعادة العناصر الغذائية إلى التربة. إنه جزء من دورة الحياة، حيث لا يوجد كائن بلا فائدة. في هذا الحقل تدور معركة صامتة كل ليلة. المزارع يسعى لحماية محصوله، بينما يبحث الحلزون عن غذائه للبقاء. تتنوع طرق المواجهة، من وسائل طبيعية كاستخدام الرماد أو قشور البيض، إلى طرق حديثة تعتمد على تقنيات زراعية متطورة. لكن رغم كل ذلك يستمر الحلزون في الظهور، فهو كائن قادر على التكيف وقادر على البقاء في ظروف مختلفة. واحدة من أكثر خصائصه إثارة هي قدرته على حمل بيته على ظهره. هذا الصدف الحلزوني ليس مجرد غطاء، بل هو درع يحميه من الأعداء ومن الجفاف ومن تقلبات الطقس. وعندما يشعر بالخطر ينسحب إلى داخله ويغلق نفسه في عالم صغير وآمن. الحلزون أيضاً كائن خنثى، أي أنه يمتلك أعضاء ذكرية وأنثوية في نفس الوقت، وهذا يمنحه قدرة عالية على التكاثر، خاصة في البيئات المناسبة مثل حقول الفراولة الرطبة. تضع الأنثى أو الحلزون عموماً عشرات البيوض في التربة لتبدأ دورة حياة جديدة، ومع مرور الوقت تفقس هذه البيوض وتخرج منها حلزونات صغيرة جاهزة لبدء رحلتها البطيئة، رحلة مليئة بالمخاطر، من الطيور إلى الحشرات المفترسة وحتى الإنسان. ورغم كل هذه التحديات يستمر الحلزون في الوجود. في كل صباح عندما تشرق الشمس على حقل الفراولة يختفي الحلزون من الأنظار، يعود إلى مخابئه الرطبة تحت التربة أو بين الأوراق، منتظراً حلول الليل من جديد. هناك حيث يبدأ عالمه الحقيقي، عالم لا نراه بسهولة، لكنه مليء بالحركة والتفاعل والحياة. الحلزون قد يبدو كائناً بسيطاً، لكنه يحمل في داخله قصة معقدة عن التكيف والبقاء والتوازن. في النهاية يبقى هذا الكائن الصغير جزءاً لا يتجزأ من هذا النظام الطبيعي، حيث لكل مخلوق دوره، وكل حركة مهما كانت بطيئة لها معنى.